أهلا متابعين قناة رأي عام وصفحة عاجل على الفيسبوك. بحيلة شيطانية امرأة تخلصت من زوجها بمساعدة عشيقها بمنطقة رود الفرج. كشفت تحقيقات النيابة العامة المختصة تفاصيل مقتل رجل مسن داخل غرفة نومه على يد زوجته في منطقة رود الفرج بمساعدة عشيقها. وكانت الزوجة ادعت إن زوجها توفى بسبب تناوله جرعة زائدة من المنشط الجنسي قبل ممارسة العلاقة الزوجية، وقدمت صور فوتوغرافية ترصد تناول المجني عليه عقاقير، وقالت إنه اعتاد تناول المنشطات الجنسية قبل إقدامهم على فراش الزوجية. وتبين في التحقيقات إن الزوجة اتفقت مع عشيقها على تقديم مادة مخدرة في مشروب لزوجها بهدف سرقته، لكن الأمور تطورت وأسفرت عن مصرع الزوج في الحال. وتلقت الأجهزة الأمنية بلاغا بمقتل موظف داخل غرفة نومه، وانتقل ضباط المباحث إلى مكان البلاغ، وتم الاستماع لأقوال الزوجة اللي أقرت بأن زوجها تناول عقار الفياجرا، ودي اللي أدت لوفاته. وبالفحص والتحريات تبين كذب الزوجة، وإن الزوج لم يتوفى بسبب منشط جنسي. وبمواجهتها مرة أخرى في التحقيقات اعترفت بجريمتها، وكشفت عن اتفاق تم ما بينها وما بين عشيقها على تقديم مشروب مخدر لزوجها. وقالت الزوجة في التحقيقات إنها بعد التأكد من وفاة زوجها اتصلت بالعشيق وحضر ليها، وطلب منها ارتداء قميص نوم، وطلب منها بعد حضور الإسعاف وأقارب المتوفي أن تؤكد لهم أن زوجها توفى بعد تناوله منشط الفياجرا. وألقي القبض على الزوجة وعشيها، وتحرر المحضر اللازم، وتمت إحالة المتهمين إلى النيابة العامة لمباشرة التحقيقات. وبالفحص تم العثور على مراسلات ومقاطع جنسية بين الزوجة والعشيق، وإنهم اتفقوا على قتل المجني عليه لسرقة ممتلكاته، على أن تحصل الزوجة على السيارة الخاصة به وشقته السكنية في مقابل حصول عشيقة على مبالغ مالية. وقررت النيابة العامة إحالة المتهمين إلى المحكمة الجنائية بتهمة القتل وسرقة ممتلكات الزوج المجني عليه. ربنا يعافينا يا رب. ما بيعديش أسبوع إلا لما تلاقي جريمة خيانة. حاجة مؤسفة يا ست. انت مش قادرة تعيشي مع زوجك، ما تعيشيش، اتكلي على الله واطلبي الطلاق وامشي. كان لزومه ايه كل دوت؟ احنا عندنا في مصر بحث جنائي وأدلة جنائية ومباحث متقدمة في طرق الكشف عن الجرائم اللي زي دي. يعني في كل الأحوال انت ممسوكة، وفي كل الأحوال هيتحكم عليكي بالإعدام. طب كان لزومه ايه؟ فيها ايه يعني؟ فيها ايه لو ما انت مش قادرة تعيشي مع جوزك كنت طلبت الطلاق وابتديتي حياة جديدة وهو راح لحاله؟ والعكس، يعني احنا ما بيقعدش اسبوع لا بنسمع يا ده خان مراته يا دي خانت جوزها. ربنا يعافينا يا رب. جرائم بشعة وحاجة مؤسفة، يعني جديدة على مجتمعنا. بقالنا 20 سنة بنشوف جرائم، حاجة مؤسفة والله. يعني يمكن في التسعينات والثمانينات ما كانتش بتحصل حوادث زي كده او بالصورة البشعة دي، وكانت كل فين وفين يعني. احنا بصراحة ربنا يعافينا، مش عارف احنا رايحين على فين واللي بيحصل ده اخره ايه. ربنا يبعد الشر عنكم يا رب، وعن ولادكم وعن بيوتكم. ربنا يعافيكم. شكرا جدا ليكم. لو كنتم وصلت معايا لاخر الفيديو والفيديو عجبكم يا ريت تعملوا لايك، ولو اول مره بتشرفوني وعجبكم المحتوى بتاع القناه يا ريت تعملوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس. شكرا جدا ليكم. السلام عليكم.